بالنسبة لهذا الطباخ، هذا طباخ راقي نوزل، طبعا عينين توربو. طبعا هاي العين مالته الصفرة، هذا brass اصلي، لا يتغير لونها ولا تموع ولا ابد نهائيا. عينين توربو، هاي عين وهاي عين الكبيرة، العين الوسط تصير طولانيه، تمام. طبعا بالاضافة مالته شنو تجي صينية، هاي الصينية مالته، هاي اذا تريدين طبعا تخلينها بالنص اللي هنا، تشون عليها همبرجر او اي شيء، لحم او اي شيء، يعني صاج ما صاج. هاي بالاضافة طبعا وياها، ومروحه داخلية وجداحه وشوايه وقلوب، شاشة لمس والتحكمات بالدقام، وكل قبضه بيها جداحه. الفرن مالته يشتغل مزدوج، كل واحد واحد ويشتغل سوا. وبالنسبة للطباخ، الفرن مالته تيفال اصلي، تيفال اصل الطباخ الفرن مالته. هاي التهوئه تصير من فوق مال الطباخ، طباخ راقي بشكل هذا طبعا.